كل ده بدوروا على الخاتم السحري ومش لاقيينه. مش عارفين انا هعمل فيكم ايه. انا هحفيكم في 7 ارض لمدة 50 سنة. وانت عايز تعرف ايه يا زعيم؟ انتوا عارفين لو جبنا الخاتم السحري ده هيحصل ايه؟ انتوا ما تعرفوش هيحصل ايه؟ هنسيطر على الارض دي كلها وكنوزها وكل ما فيها. مش كده وبس، هيبقى معانا السيطرة في كل حاجة زي ما كنا. انتوا عارفين لو جبنا الخاتم السحري ده هيحصل ايه؟ انتوا ما تعرفوش هيحصل ايه؟ هنسيطر على الارض دي كلها وكنوزها وكل ما فيها. مش كده وبس، هيبقى معانا السيطرة في كل حاجة زي ما كنا. والله يا زعيم هجيب لك الخاتم السحري تحكي لك ليه؟ انتوا مستنيين ايه؟ يلا. انا بالصحاب. انت فين يالا؟ قلت لك عشان اروح الدرس بتاع مستر عطيه. بقول لك ايه يا ابو الصحاب، انا مش جاي لي مزاج ولا عايز اروح اصلا. انا اروح فين يا عم؟ ده انا لازم اروح الدرس ده. بقول لك ايه يا ابو الصحاب، تعالى نروح المكان اللي انت عارفه ويحلها ربنا. ماشي، جاي لك اهو. سلام. حبيب قلبي، خشوا اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. بحبكم. ايه يا عم فكك بدل درس بلا بتنجان. انا اصلا زهقت من درس بتاع مستر عطيه. خايف يا عم مستر عطيه يرن على ابويا ويقول له خصوصا انا واخد منه فلوس الدرس. يا عم مفيش حاجه هتحصل ان شاء الله. وبعدين يا عم انا ما بحبش المكان ده. ليه يا عم؟ ده حتى ما كانش عالي اهو. ليه يا عم؟ ده باين عليه انه ما فيش حد خالص. لا يا عم انا خايف يا عم. لا يا عم خلي قلبك حديد. امشي امشي امشي. انتوا ايه اللي جايبكم هنا؟ انتوا عارفين ان مفيش حد بيمشي من الطريق ده؟ انتوا متعرفوش ان الطريق ده خطر ولا ايه؟ اللي بيمشي في الطريق ده بيحصل له حاجة. بس مفيش الكلام ده. شوف انت بتعمل ايه. انا عليا حذرتكم. بقول لك ايه يا ابو الصحاب، يلا يا عم نمشي من المكان ده، انا خايف. لا يا عم ما تخافش، امشي بس. ولا شوف اللي مشي من هنا. بقول لك ايه يا ابو الصحاب، هو اللي نزل من الطبق ده هنا اداله. مش عارف يا ابو الصحاب، قنبله يا عم. يا عم ما تخافش، يلا بس نروح نشوف فيها ايه. تعالى نجرب. مش ده خاتم محظظة؟ خاتم محظظة. خلاص هاخده، دول من نصيب. ايه ده يا ابو الصحاب؟ شفت اللي انا شايفه ده؟ مش عارف ايه ده، بس حلو والله. ايه ده الخاتم ده في ايه؟ ده باين عليه انه مسحور ده ولا ايه؟ ابو الصحاب ملبوس، ابو الصحاب ملبوس. خير الخاتم السحري. لا حول ولا قوة